موريتانيا؟ علاه ما كانش خداش؟ علاه ما كانش في جوايه المروك؟ انت تدعو الى على فتح الحدود امريكا مع المغرب. على امريكان بالعظمة تاعها وبسلاحها والبطوله في السماء وفي الارض، علاه ماهوش يدخلوا لها التراباندو تاع المكسيك والبرازيل؟ انت تدعو لفتح الحدود مع المغرب. انا ماشي لا المغرب، على غير المغرب، على غير المغرب، على مالها المغرب؟ غير المغرب، المغرب علاه؟ عندنا فقط مع المغرب عندك المغلوب. عندك في الحدود مع المالي، على ما تحلوهاش؟ ماذا سنستفيد؟ تستفيد انت يا راه عندك جسم تم، راك مستثمر سوناتراك، مستثمر ثم في المالي، دراهمك راك درتهم تما باش تولي خير ما تجي la Chine، الصين تتهلا فيهم هما والمملكة المغربية تستثمر فيهم، نهار تجي تدور عليهم تلقاهم بعدوا. ثم عندنا حاجة واحدة اخرى، المالي ما بيهاش فرنسا، ماهيش تحت حماية فرنسا. كي واش خيرك نتايا؟ جار ضعيف ماهوش مسلح ولا امريكان فوق راسك؟ ما هذو راهم يجيبوا لك امريكان ويعطوهم la base تما. وين راه الشر فيهم؟ شر امريكان. انت مع فتح الحدود انا راني مع الجزائر فتح المغرب. الحدود والاجابة على العناصر التالية باش ما نصطدموش اما وحدين في السلطة او في اجهزة من اجهزة الدولة ولا ناس في جمعيات ولا وحدين راكبين الهبال، يقول السي محمد بصح الارهاب جاينا من الشريط هذا، السي محمد الزطله جاتنا من هذه الزطله، تجيب واحدة الطيارات، اقول تجيب واحدة من الالمان ومن l'Angleterre. طيب، هذا حال مناطقنا الحدوديه. بالاقل اذا راك اليوم بدوي معالي وزير الداخلية كان عنده الجرأة، يا ودي لما اذا شيت لا والو، انا ما رانيش هنا باش نسب عباد الله كاملة وغير انا اللي زين. الرجل ده بغي بغض النظر نبغيه ما نبغيش، حاجة كبيرة ماهوش حاجة كبيرة، دار ال geste ونطق قدام ربي وعبده، قال المواطنين الشرفاء تاع سكان الحدود لازم يكون عندهم حقهم من الجهد تاع التنمية. واش معناه؟ باللي الجهد تاع الدراهم اللي راهي مدها الدولة ورزق الشعب لازم يمشي للناس دون حقهم.